بتقول لي اليوم فريقي فاز 5-0، فاز 5-0 على مين؟ بغض النظر عن الشكل اللي شفناه اليوم كأنه اللعيبه كان طالعه من ورديه الشغل ونازله على الملعب، بس انا كنت عم استنى رده الفعل اللي راح تكون من اللعيبه بعد الخساره اللي اكلناها من اتلتيكو يوم السبت الماضي. لهيك اللي قدموه اللعيبه ما راح يمسح الشيء اللي صار، ولكن بالاخر بيعطيني ولو كان بصيص امل صغير انه اشوف تحسن بالايام الجايه. شوف انا من بدايه المباراه لاخرها عم استنى اللعيبه وعم شوف رده فعلها وعم طلع كل لاعب شو عم قدم وكيف معالم وجهه وكيف معالم حركاته، قديش عنده استعداد انه يلعب مباراه. كان واضح انه في لعيبه بغض النظر اذا عندها القاب او ما عندها، في لعيبه جوعانه، في لعيبه حابه يكون عندها القاب، ولكن من الطرف الثاني في لعيبه لسه في عليها علامات استفهام. الفريق ما كان حابب يغلط وكان عم يحاول يقدم ردات فعل. بالاخر الفريق اللي عم نلعب ضده ما هو مقياس لحتى اقول لك اذا كان الفريق رجع ولا لا. انت اليوم قدمت مباراه قدام فريق كازاخستاني ولسه يوم السبت مباراه معلمه فينا، لسه المباراه اللي احنا اخذين صدمه ما طلعنا منها لحد الان. واضح انه بيريز بلش يشتغل شغله وبلش يعطي انذارات لتشابي الونسو، فتشابي الونسو اذا ما كان راح يقدم اداء قوي ويحقق النتائج ما راح يبقى بالفريق هو او لعيبته. بالاخر ريال مدريد نادي متطلب دائما، نحن ما متعودين دائما نظهر انه احنا فريق يلا اخذنا البطوله السنه الماضيه السنه بلا بطوله. يعني انا اليوم اذا بصنف افضل فريق في العالم ماني مجبور اقعد اتحمل الهزايم واتحمل الاداء السيء، وانا اليوم جايب لعيبه من افضل لعيبه العالم. يعني شو الشيء اللي بيبرر اليوم اداء اللعيبه المخزي اللي كان الملعب؟ البرود الهجوميه، عدم الرغبه وعدم الشغف اللي عند اللعيبه. مشان شو لسه نحن باول موسم، ليش ما في اداء قوي؟ ليش ما في سيطره؟ ليش ما في هيمنه؟ بستنى لحتى فريق ضده يغلط او بستنى لحتى يلاقي ثغره بعد نص ساعه ثلاث اربع ساعات من المباراه لحتى اقدر اسجل. هذا الشيء يعني ليش عم يصير بهذا الفريق ما بتعرف. بتقول لي انه ما في لاعب صانع العاب، بلا. نحن اليوم شفنا اردا جولر عمل تنتين ثلاثه اسيست لمبابي عالميات، عم يلعب من اساسي اول مباراه لحد دقيقه 80. فالمفروض ان اليوم ما تقعد تقول لي يلا الفريق كويس وبرافو ونطبطب له ونطبل له، لا حبيبي احنا عدينا هالمرحله. انت اليوم اذا مشجع ريال مدريد ما تقعد تقول للفريق يلا معلش وبرافو وهارد لك، لا احنا ما بدنا الهارد لك. فريق لازم تلعب على الفوز. انت اليوم فريق مرشح دائما، ايام كانت تمشي معك بالحظ تمام اوكي، كان عندك لعيبه والحظ احيانا يساعدك، هذا كلنا مقتنعين فيها، ولكن انت اليوم عندك لعيبه اقوياء يعني برواتب عاليه، واللعيبه اللي عم تاخذهم في ناس كثير بتحلم تاخذهم، ومع هيك عم نلاقي اداء سيء. لو اي لاعب ما عنده شغف يحمل حاله يتفضل يمشي يا ملعب وخدت اداء منيح. بتقول لي اليوم فريق فاز 5-0، فاز 5-0 على مين؟ يعني فاز فريق 5-0 على فريق من كازاخستان. وبالاخر السبت الماضي لحد الان لسه معلمه فينا. مباراة السبت الماضي اللي صارت ما في شيء بمحيها، ما في شيء بشيلها الا الفوز بالكلاسيكو. انا اليوم عم يحكي لانه يعني شاف الفريق فاز 5-0 تمام، ولكن لولا الهدف الاول ما كان وصل لقدام، ما كان قدر يسجل الثاني والثالث والرابع والخامس. يعني الهدف الثالث والرابع والخامس باخر ثلث ساعه بعد ما اصلا الفريق الكازاخستاني خلص سلم المباراه، ما بقى يقدر يرجع بعد ما حسبوا ضربه جزاء. بعدين اتضح انه سيبايوس لا دعس على اللاعب ولا شيء، ما كان في احتكاك، الاحتكاك كان على الطابه. فالفريق خلص سلم الامور واعتبر حاله خسران، ما بقى يقدر يقاوم لحتى انت قدرت تسجل ثالث رابع خامس. وحتى الهدف الثاني دخل بهدف فيك، يعني غلطه هفه دفاعيه ما في حدا عرف مبابي لحاله. كورتوا كان عم يشتت الا ما لقى حاله مبابي من فرد مع الحارس حط الهدف الثاني. الهدف الاول من ضربه جزاء، الهدف الثالث جمله حلوه صفت اخر شيء لمبابي حط الهاتريك. الرابع بعد ما كان مخلص فريق كامافينجا صار راس حربيه نزل حط هدف. الخامس نفس الشيء كمان، الفريق كان يمين يسار ما عم بلحق، الفريق اصلا خلص بنزينو، فسلم الامور لاخر شيء ريال مدريد وحطوا الخامس. ولكن نرجع احنا من الاصل، لولا هدف ضربه جزاء شو كان راح يسوي الفريق؟ يعني انت اليوم لاعب عم تاخذ راتب بهديك الحسبه كل شهر والله يبارك لك. طيب اذا ما عندك دافع تقدم الفريق ليش قاعد؟ عم تاخذ قدر معين وعم ترفع حالك لمكانه معينه انه انت عندك اداء عالي ومستوى عالي من لاعب كره القدم. لما ما حتقدم هذا المستوى وانا اجي انتقدك بدك تتحمل، لو تكون واقعي شوي. الا لانه انت من سنه سنتين قدمت لي شيء حلو لازم انا اقول لك هلا برافو برافو معلش معلش، لا يا حبيبي.
اصبر عليك، يقول لك تمام خلاص ما تقدم اداء هلا، ادائك نازل، اقعد على الدكه. انت عم تلعب بافضل نادي في العالم، لازم تكون تعرف هالشيء وتقدره. تعبان مالك قدران، ريح. ريح، هيك ترجع لمستواك. يا ما بترجع لمستواك تترك الفريق بعدين. هي الحياه كلها ماشيه هيك يعني. كل لاعب بده يجي، كل لاعب بده يروح، كل هالشيء هذا رح ينطبق على كل اللعيبه. فاللي بدي اقوله انه اليوم فوز الفريق 5-0 هو فوز خادع، ما تنغش فيه. انت كمشجع ريال مدريد اولا ما تنغش بالفوز 5-0. برجع بقول لك كلمه سر كانت بضربه الجزاء الاولى، وبهفت المدافعين لفريق كريات الماتي، بهفتهم بالهدف الثاني، والمباراه ما كان راح تنحل بسهوله. ضعف باللعيبه وضعف بالشغف وضعف بالاراده. انا شايف الشوط الاول يمكن ما هجمنا بهجمه او هجمتين بس ضغطنا على الفريق. لهيك بتمنى يكون الفريق احسن من هيك. بتمنى تشابي الونزو يدرس مباريات منيح ويقدم مباريات منيح، يعرف كيف يستخدم اللعيبه اللي عنده، يعرف كيف يعمل باللعيبه الشغف. ايام زين الدين زيدان لما كان يقعد يحكي على الاعلام يسالوه هاي المباراه حتلعب مع الفريق، يقول لهم هاي المباراه عنا جاي بمستوى النهائي. يفوت يحكي كلمتين مع لعيبته يعطيهم شغف، اللعيبه تفوت تقدم اداء. لوكاس فاسكيز اللي ما بيعرف يلعب ظهير ايمن كان يلعب ظهير ايمن ممتاز. فالفيردي اللي بعمره ما لعب ظهير ايمن رجع لعب ظهير ايمن لاول مره بحياته بربع نهائي دوري الابطال على ما اذكر، وما هيك قدم اداء قوي. يعني في شيء انت فيك تقول للعيبه تعطيهم شغف. فانا اليوم معتمد على تشابي الونزو، شفت التغيير وعجبني وقلت برافو. بس لما صرت لاقي الفريق انه خلاص تشابي الونزو بده يمشي مباريات وقطع مباريات، لا حطيت نقطه هون. في مباريات لازم تفوت فيها تاكل الملعب. اتلتيكو مدريد من اول دوري لقبل مباراه ريال مدريد كان اداؤه سيء، اما لما لقى الدافع اللي حفز فيه لعيبته سيميوني فات حفز لعيبته فاتوا 90 دقيقه بالملعب ما خلوا دقيقه ريال مدريد يتنفس. الا هدفين اخذناهم خطفناهم خطف باقل من دقيقه لكل هجمه مرتدات. فاللي بدي احكيه انه لازم الونزو يعرف كيف يحفز اللعيبه كانت بدون تحفيز بدون شغف، عم تستنى المدافع يغلط لحتى اعرف يسجل هدف ويفتحه ويتقدم لقدام حتى انا اعرف العب مرتدات. القصه ما بتكون هيك. انت كفريق كبير ما بتستنى الفريق ضدك انه هو اللي يقوم بالفعل وانت تكون رد الفعل. مو دائما ريال مدريد مطالب انه يعمل رد الفعل، لازم مطالب بالمقام الاول انت تكون صاحب الفعل، انت تكون صاحب الاداء الاول. لما بيكون عندك فريق قوي منافس ما بتقدر له تعمل عليه فعل، ممكن تستنى بعدين رد الفعل بهجمه مرتده لما بيكون فريق قوي. اما لما بيكون فريق ضعيف يتكتل ورا، فانت لازم تفوت من اول 5 دقائق 10 دقائق تضغط عليه سجل هدف لحتى يطلع من تكتله، لحتى ما يتكتل ورا ويسبب لك مشكله. كل ما عدى الوقت كل ما حياخذ قوه اكثر وثبات اكثر في الملعب، وهذا الشيء شفناه.